مساك الله بالخير يا ابو شالح. الله يمسيك بالنور. نبي طال عمرك قصيدتك في الربعه للهدار. قصيدتي فيها الهدار وهم يستاهلون. اقول فيها سر يا قلم واكتب على شف مبغاها ابيات شعر من ضميري منقاها، ابيات شعر تعجب اللي قراها من هاجسن في الازمة ما ذخرناها، اقطف ثمار الورد واتعب عليها. قول الصراحة يعجب اللي تملاه، ما اقول قول الا وعندي دليله، وما اقول هرجنه الا صريح معناها. ثبت المعنى علشان يبقى تداوله من بعدنا اجيال تقراه. يا راس باللي يعجبك زين لونه، جيب جديد يقرب البعد ممشاه، فكسار من صنع اليهود محفوفي، لونه سماوي والتوانك معباه، لا من مشى خلى المواتر تفاهق، كان شجين هاش والقوم ترخاه، يسوق اللي في اللوازم مضرة، في لازم اهل الطيب حنا زهمناه، يمشي من الهمجه مع طلعه الشمس، ما يقف لين النفود يتعداه، ينصابنا الهدار ديرة ربوعي، أهل المواقف في اللقا وجه وجاه، نصه الربع عزما هو نصاهم، كسابة الناموس والطيب تجناه، أهل الوفاء والطيب سقم الحريبي تاريخهم معروفة ما حد تناساها، ود الرسالة للرفاقة عمومي، تلقى الشحم والطيب ودلال مركاه، مع زايد الترحيب من جيت منهم كل يقول اقلط، ومن جيت تلقاه كسابة الجزلات دربينا الايمان، اهل الظفر يوم الليالي معاناة، والنعم في ربعي هل الطايلات اسم تيفي يرفع الراس طرياه، الكل منهم يا هل العرف وافي، اهل الكرم في مقدم الوقت واتلاه، والنالهم يوم اللقا عضنا ايمن، بحر يعوم ويغرق اللي تعلاه، لا دلميلي في المواقف سلاطين عدونا من ضربنا عاف دنياه، مدح رجال الطيبين افتخر به، ابمدح اهل الطيب ما ابغى امجازاه، من غير قاصر في جميع القبايل، مدحي الربعي تاج للراس ودواه، واسمع يا راعي الجيب حضرة ناسه، وصيتي يا القرم ما هي بتيال، جيت بالنمشان وقف وريض سلم عليه وحب خشمه ويمناه، مقدامنا اللي يرفع الراس طاريه، اسمه تعلى واعتلى عالي اعلاه، رمز الوفا رمز الكرم نسل الابطال، مطرف سلام المجد كله تبناه، مطرف عريب الخال والجد والعم، اثر الوفا من كف مطرف ترجاه، مفراس حق ومزبن اللي عناله، انا اشهد انه عز من هو تنصاه، انت الامير ابن الامير المسمين اللي لهم في المجد الاول ملاقاه، ما هي بوهبه من ورث عن جدود ابوه قبله قادنا واتبعناه، عساه.